السلام عليكم يا احلى متابعات لقناه نورهان نور. اليوم جبت لكم بعض من ال ravitaillement لشهر رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. كما على بالكم احنا رمضان كامل نحبوا نقضولو نوجدولو، كاين صوالح اللي نخزنوهم من دوكا نوجدوهم من رمضان. مادامنا في شعبان نحبوا نوفروا ونجيبوا صوالح اللي يكونوا رخاص، parce que علاه غير يلحق شهر رمضان وفي الايامات التواله تاعو تاع الدخلة تاع شهر رمضان كل حاجة تزيد. alors انا واش درت؟ بديت نوفر ونجيب صوالح قبل ما يلحق. كاين صوالح نكونسوميهم دوكا كي رانا شعبان، وكاين صوالح اللي زدت شريتهم خزنتهم لشهر رمضان ان شاء الله. قلت لكم يدخل بالصحة والهنا. شوفوا البنات، هي طريقه مليحة انك توفري وتخزني لشهر رمضان. هذه هي اول حاجة يا البنات، هي السكر. السكر اساسي انا عندي في رمضان، parce que ندير به المعسلات، ندير به بزاف صوالح. شوفوا شريت 4 كيلو، كي 2 كيلو خبيتهم لدوكا نخدم بهم، و2 كيلو خبيتهم لشهر رمضان، ومازال نزيد نشري ان شاء الله. كذلك بالنسبة للطعام، الطعام البنات احنا ما نكذبش عليك، احنا نحبوا نسحروا به، هذه هي، الطعام اساسي. كذلك شريت زوج ومازال نزيد نشري زوج باش نكمل 4. وعندنا هنا القهوه. القهوة شوفوا البنات، بالك القهوة ما نستعملوهاش، بالك الباطه تكفر لي كامل رمضان. alors انا شريت زوج، وحده دوكا نخدم بها في شعبان والثانية نخليها الرمضان، parce que حنا في رمضان ما نشربوش القهوه، نقطعوا كامل القهوة صراحه. بالنسبة للروز، الروز عندي اساسي عندي انا في رمضان وحتى في الايامات العادية. عندي شريت هذا الروز الابيض. الروز الابيض هذا باش ندير به دوك كما حنا نقولوا المملحات تاع الروز، كما صبيعه العروس، كما دوك الكويرات تاع الارز. انا شريت هذا الابيض parce que عليه يتلون بالخف ومليح يعني. وشريت كذلك هذا نون مفور. هذا نون مفور ثاني وما يجيش يعني يتعجن، ماشي من داك الجور اللي يبقى هكاك حي، هذا ثاني يتعجن. وعندنا Label. Label هو ال meilleur اللي نديرو ال macédoine، ما نحبش ندير بسماتي. صراحة شريت منهم كامل زوج زوج زوج، يعني زوج زوج زوج، يعني 6. هادو يكفوا لي شهر رمضان ويفوتوا شهر رمضان. هذه هي. بالنسبة لهادو العدس الاحمر، شوفوا البنات العدس الاحمر، انا في جل انا ما ناكلش بزاف الحريره ولا الشوربة في رمضان، نحب ننوع. شريت العدس الاحمر، شريت 2 كيلو فقط لا غير. الكيلو واحد راه يدير 22، 22. شريت 2 كيلو، يعني مرة نديرو حريره، مرة نديرو soupe عدس احمر، فهمتوا؟ نحب ننوع parce que انا واحدة من الناس قلت لكم ما نحبش الحريره بزاف. هادو زوج يكفوني شهر رمضان ان شاء الله. والحمص شريت وحده فقط، مازال نزيد نشري واحدة اخرى. قلت لكم عندي، شوفوا الفيديوهات، راح ندير لكم زوج فيديوهات، ندير لكم هذا الفيديو الاول ومازال الفيديو الثاني كي يكون قريب، parce que على بالي الاجبان وغيرها نحطها لكم. الحمص كذلك قلت لكم شريت وحده، مازال نزيد نشري واحدة اخرى. هذه نخدم بها في شعبان والثانية نخبيها رمضان. هنا اللحظة يا البنات شريت وحده صغيرة parce que ما عندي ما ندير بها، ندير بها فقط كاش حاجة تاع معجنات، هذا ما كان. وشريت كذلك زوج انواع من السميد. السميد تاع ماما نفضل عندي، نحبه بزاف هو ولا الموله، هادو زوج صوالح اللي نحبهم بزاف السميد. شريت هذا المتوسط باش ندير به بسبوسه، ندير به مقيرط هذاك الصغير، ندير به انواع بزاف. وشريت كذلك الخشين سميد. شريت البنات، شريت هذا 2 كيلو، 2 كيلو صافي 4 كيلو. هادو يكفوني رمضان، يكفوني ويوفو. بقى لي فقط السميد الرقيق هذاك مازال بنشري منه قلت لكم. والخشين كذلك ندير به المقيرط، ندير به بسبوسه، ندير به بزاف صوالح، يعني المعسلات. هادو 2 كيلو يكفوني، عفوا هادو 4 كيلو يكفوني. بالنسبة للدهان وكل شيء شريت اول حاجة هذه زبدة التوريق باش ندير بها العجينة المورقه، parce que انا نكونسوميها بزاف بزاف بزاف، نحب نخدمها في الدار، نخدمها خير من نشريها، parce que العام اللي فات شريتها وندمت، ماشي كاع شابه وما تنفخش. هذه المرة شريت كيلو direct تاع زبده، يعني هاي 500 و500 هاي كيلو. مازال نزيد نشري زوج باش نخدم بهم. كذلك قلت لكم هذا النوع اول مرة شريته، موالف نشري هذيك حاسنه ولا صالحه، صالحه استغفر الله، صالحه ايه. وشريت كذلك Label باش ندير بهم les tartelettes المالحين والحلوين، جماعة les quiches كامل. كذلك هادو نحطهم قبل رمضان، نوجدهم ونحطهم في الفريغو، يعني في الثلاجة نخليهم، عفوا في الفريغو الفوق ماشي في الثلاجة تحت، parce que علاه نخاف تفسد لي. وشريت وحده دهان كبيرة باش ندير بها المعسلات وكذلك الطعام، يخصني وحده اخرى باش وحده صغيرة باش نديرها للطعام، يعني هذه كنخليها فقط للطعام وهذه نحطها فقط للمعسلات. بالنسبة للمايونيز شريت وحده برك، هذه نستعملها دوكا في شعبان، mais مازال نزيد نشري منها زوج لشهر رمضان، زوج يكفوني يا البنات، parce que حنا ما ناكلوش بزاف مايونيز. انا الوحيدة اللي ناكلها parce que انا ما نخافش من الحب، دارنا يخافوا الحب يديرلهم في وجههم. انا ما نخافش، اللي بغات تجي حبه خليها مرحبا وسهلا، المهم انا ناكل شبع كرشتي. هذه هي البنات. وشريت هذه تاع الوقت الحالي، مطيشه تاع زهره، هذه شريتها مازال لي نشري زوج منها تاع كيلو، يعني 2 كيلو هذه الوقت الحالي. اما بالنسبة للخل راح يكفيني شعبان ورمضان والعيد، parce que الخل ما نكونسوميش بزاف، à part احنا نديرو كامل بالليم، الخل ما نستعملوش بزاف، نستعملو فقط في كاش معجنه ولا في كاش حاجه. والجumbo دجاج نحبه بزاف، انا دائما يكون عندي في الدار. شوفوا، دائما فطار رمضان ماشي رمضان، دائما يكون عندي زوج قاطات تاع جumbo تاع الدجاج. نحب تاع الدجاج اكثر من تاع الغنمي ولا تاع البقري، فهمتوا؟ وشريت كذلك 2 كيلو كاوكاو، كيلو واحد راه يدير 42 الف. شريت هذا المقشر هذا باش ندير به المعسلات، كاش تحلي، كاش حلوة ولا كاش، عفوا غلطت، قلت لكم تحليات، كاش حلوة ولا كاش معسلات. نحب بزاف ندير هذيك البقلاوه السوريه، هذيك الطويلة هذيك، نحب نديرها بالكاوكاو. وما نكذبش عليكم، الكاوكاو بزاف نحبه اكثر من نحب اللوز وكل شيء، فهمتوا؟ شريت منهم 2 كيلو، وشريت كيلو واحد تاع عسيله، parce que هذا الكيلو يكفيني شهر رمضان كامل، يكفيني ليه. هاي لكم كيلو هذا يكفيني رمضان، و même حتى ذاك الكاوكاو يكفيني كيلو واحد لرمضان والثاني يكفيني العيد عادي، parce que قلت لكم انا ما ناكلش بزاف، دارنا عفوا ما ياكلوش بزاف، انا ناكل بزاف المعسلات. بالنسبة للزيت، الزيت شريت زوج تاع خمس رواتل، واحدة دوكا شعبان نستعملها والثانية نستعملوها في رمضان ان شاء الله. ما لقيتش اليوا البنات، راهي مقطوعه قطعه تهمن، ما لقيتهاش كامل. ولما نطير يعني الا جابوها يجيبوا quantité قليله، ولما نطير جبت هذه زيتنا، parce que كنت خدمت بها من قبل، عجبتني، جبت منها، هذه هي. وبالنسبة للديول البنات، جبت هذا تاع ملسوقه، كاين هذا ولا تاع واسمو الشاب فارس، هذاك تاني يعجبني، mais انا نفضل هذا ملسوقه احسن. شريت منه كرتونة تاع 10، يعني الكرتونه فيها 10 فايات، يعني 10 ورقات، عفوا 10، اي 10 ورقات، parce que بالنسبة لي راهي ورقه. هاي لكم قدامكم 10. هذا vrai شباب. شحال والله ما على بالي les prix تاعهم يا البنات، دوك نقول لكم كامل مجموعة تاع الاشياء اللي شريتها. وشريت وحده كرتونة تاع خماره. الخماره يا البنات نكونسوميها بزاف في دار، رمضان ما كاع نكونسوميها بزاف، parce que علاه انا نخدم بزاف الكاطو في الدار، كي نكون فارغة شغل تصيبوني نخدم في الكاطو. شريت هذه كرتونة فيها 100، يعني نستعملها دوكا في شعبان، نستعملها في رمضان، نستعملها للعيد، اخر من كل يوم نروح نخرج نجيب زوج، أربعة، ثلاثة، فهمتوا؟ شريت هذه كبيرة كيما هكذا أحسن، نخليها في الدار، وقت ما استعملت حاجة حلوة نخدم بها. وشريت هذا ال flan. ال flan بالنسبة لي أنا نكونسوميه بزاف في رمضان. احنا في الدار تاعنا يحبوا ال flan بزاف اكثر من اي تحليه، اكثر من اي كاطو. باش تقول لهم كاش معسلت، يقول لك لا لا، ال flan، هاتي ال flan، حاجة باردة. في هذه الكرتونه تاع نواره الصغيرة فيها 24 وحده، هاي تاع choco، parce que نفضل ال choco وال caramel بزاف. وجبت 10 تاع les fraises باش ندير بهم كاش تحليه، هذيك تاع ال fraise هذيك ولا ديك التحلية تاع الفاكهه، فهمتوا؟ شريت منهم فقط 10، parce que ال fraise ما يعجبنيش، و même حتى في الدار ما يعجبهمش، ما كاش كيما تاع شوكولا ولا caramel ال meilleur بالنسبة لينا. شريت كذلك flan، هذه كرتونة تاع كراميل رابحه، هذا vrai شباب البنات، نموت عليه، هذا هو ال meilleur عندي، هو والشوكولا فقط لا غير. الكرتونه فيها 24. الوقت الحالي البنات هذا كان يدير واحد الوقت 8000، دوكا يا البنات راه يدير 10000 القابسه، هذه القابسه وحده 10000. alors كي تشري كرتونة تشري جملة يحسب لك قل. صراحة انا نفضل اني نشري بالكرتونه باش تستقام لي قل، احسن نشري بالوحده، ومن احسن نحن نوفروا، هذه هي، باه نشرو حاجة خلاف. هذه هي كرتونة فيها 24. انا كنت خايفة غير نبان لكم البنات، نكسل في يدي كيما داك الطول هذاك ونكسل في يدي. هذه هي البنات، قلت لكم هاي فيها 24 vrai، هذا تاع كراميل شباب بزاف. وجيت كذلك هذا تاع Kotex وافا، هذا الورق. شوفوا البنات، انا هذا ديما نشريه، ماشي غير في رمضان ولا في العيد ولا ما باليش، انا هذا ديما نخرج نلقى alimentation قدامي نشري ونحط في الدار هذا، parce que علاه نكونسومه بزاف، القليان، المسيح، الكل شيء. هذا هي فيها 4. هاي لكم عند الاستعمال. انا قاعدة نقطع فيها، بغيت نقطعها من بعد قلت خليني ما نقطعهاش، parce que مازال كاينين في الدار وما نبذرش، كما قال لك الواحد ماشي مليح التبذير. حطيتهم هكذا مبلعه. هذه هي، شريت قلت لكم هذه وشريت هذه ثاني كان عجبتني، لقيتها قدامي فيها 160 وحده، يعني فيها 140 زيد لها 20 صافي 160 الوحدة. ثاني شريتها. بالنسبة للاسعار البنات والله ماني شايفه الاسعار، c'est pour ça قلت لكم نعطيكم total كامل. وبالنسبة لمواد التنظيف شريت هذا لايف هذا تاع ال four، كيما على بالكم حنايا قبل رمضان اختي كسلي يديك كسلي رجليك وفوتي حكي الحيطان المقالي القدور جبدي كلشي حكي. هذه هي الام الجزائرية كامل هاك، المراة الجزائرية بصفة عامة انك وقت رمضان كي تقرب يسموك جبتي تغسلي كل شيء. جبت قلت لكم جافيل، هذا جافيل، وجبت منهم كذلك هذا اللي نغسل به الحوايج تاني اللايف هذا تاع الخزامه، ريحه الخزامه تهبل يا البنات. بالنسبة للامور نستعملوا الوقت الحالي، وحبيت نشري كرتونة mais ما لقيتش كرتونة عنده وقيلا غير مفتوحين. انا حبيت نشري كرتونة باش نخبيها ما نضلش رايحة ونشري كل يوم وحده، فهمتوا؟ mais ما لقيتش، قلت نشري هذه ومن بعد كي يلحق قريب رمضان نشري كرتونة دفعه واحدة. وشريت هذا صانيبو تاع امير. شوفوا البنات امير انا نموت عليه، واي حاجة فيها الخزامه يسموني نشريها، parce que الخزامه ريحتها تبقى تعطر وتعبق في الدار. هذه هي البنات. وكذلك شريت هذا بري ايزيس، هذا شريت منه زوج، وحده خليتها دوكا وحده خليتها في خبيتها في الكرتونه تاع رمضان. هذه هي خياتي، هادو ما كان مشتريات. شوفوا البنات قاموا لي هادو كلشي 2 و200، 2 ملايين و200، هادو كامل قاموا لي 2 ملايين و200. ايه هي البنات، ومازال خاصني الدفعة الثانية المرة الجاية ان شاء الله انوي لكم الفيديو الثاني حتى يقرب شوية رمضان باش نقدر نشري صوالح تاع الاجبان وغيرها. هذه هي البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم وما كنتش طولت عليكم، خفيفة ظريف. وكاش حاجة نسيتها ولا فكروني فيها رحم باباكم، parce que راني ننسى بزاف. وال ravitaillement هذه تاع رمضان والله يا البنات غير نكتبها في الورقة ومن بعد نعاود ننسى كلشي، الورقة نخليها في الدار ونخرج. هذه هي البنات، ما نطولش عليكم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ومع السلامة، نحبكم، bye.